الورشات نتاوعي، السكرات نتاوعي. المهم جا وقت الحلان تاع الكادويات حبيبتي. هذا déjà حليته، déjà درت لولدي به، جاني قبل ما ندير السابع. المهم حبوباتي ديالي، déjà درته بعدا كي غطيت به ولدي في السابع. حبيباتي، هذه اختي الكاشه، هذه حبيبتي فيها سميت امير، جابتها لي صاحبتي. كنت غادي نكوموندي بحالها، كي جابتها لي صافي حبست. اختي الله يكثر خيرها. هذه عارفها شنو؟ هذه عارفها ياسمين البنات. ها voilà خواتاتي، هذه دودو نتاعو، هذه العلاقة نتاعو حتى هي كاع فيهم سميت امير امير كيف كتشوفوا حبوباتي. déjà درت لها البنات هذه la tétine حتى هي فيها عندي بحالها ولكن ما فيهاش سميه. هذه فيها سميت امير حتى هي la tétine حبوباتي، حطها هنايا. وجابت لي اختي هذا حبيبتي gel douche والصابونه تاع حبيبتي كلشي. المهم وصلي لاختي اللي كتحمق. شوفي حبيبتي، voilà فيها حتى هي سميت امير. هذه اختي، هذه déjà فتحت ال cadeau قبل ما ندير السابع، فتحت حبوباتي. هذه نخليها راه ولدي تغطى بها هذه و la tétine تاع ولدي. وجا وقت هذا حبوباتي، ما عرفت البنات نتاع من خواتاتي، تنشوف ديال من. المهم اوكي سخن البنات، هذا فيه راه ال ticket باش اللي بغى يشونجي البنات، ما كنبغى بحال باش قدا ولا نشونجي حبوباتي. voilà حبوباتي، هذا ال jogging كيما نقولوا حنا اختي، به بالتريكو نتاعو كيحمق يا اختي. لا لا كيحمق يا اختي في البيج البنات. هذا الشورت اختي مع هذا دياله. يا اختي هذا شوفي ال débardeur ديال هذا حبوباتي. voilà شوفي اختي، ها في هذا الفيغ هكذا جاي معها البنات. شوفي خواتي، وهذا حبيبتي jogging مع هذا. واو يا اختي، ثلاثة تاع اللبسات كيما نقول، ثلاث لبسات البنات. شوفي خواتاتي كيحمقوا، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم خواتاتي البنات. المهم الله يكثر خيرهم حتى نمشي كيما نقول نديرهم في البلاكار نتاعهم حبوباتي. voilà هذا جابتو لي عارفه la maîtresse نتاع بنتي الصغيرة، جابتو الين، merci beaucoup. هذه déjà شفتهم هذا البنات، بنشاركهم معاكم. قميجه صغيرتيتا كما كنقولوا حنايا، قميجه والجيلي نتاعها يا اختي. شوفي يا اختي ملي كتلبس فوسطا كتجي كتحمق مع واحد السريبيله حبيبتي، كيجيو يحمقوا يا اختي. الله يخلف عليها حتى هي ويكثر خيرها. المهم merci beaucoup اختي، merci beaucoup. ونزيد هذا البنات، بسم الله على بركة الله. voilà خواتاتي، هذا voilà البنات deux pyjamas. صح ما جابوا لي la taille كبيرة كما كنقولوا حنا، فكروا الله يخلف عليهم الله يكثر خيرهم. هذه جيليه بحال ال bleu، بحال الجيليه تاع ال bleu، هذه bleu marine كتحمق حتى هي. هذه بيجاما اختي تاع قطيفة، شوفي اختي كتحمق فنه يا اختي زيناتها. شكرا بزاف، مانيش باغية كاع نسمي البنات السماوات، mais الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم يا ربي. المهم راهم عارفين روحهم، راهم عارفين المعزه تاعهم في قلبي، الله يحفظهم ليا يا ربي كاملين الاخواتات اللي حضروا معايا واللي عيطوا لي. المهم هذا قابسه كما نقولوا حنا، تقاشيرات اختي كيحمقوا ملي كيكونوا صغيورين يا حبيبتي كيحمقوا. هذا حبيبتي زوين يا اختي، هذا شوفي الكحله تاعي، شوفي اش كان كيحمق مزنتها البنات. شوفي البنات من الرول، voilà خواتاتي، ها شوفي كيحمق مع دبلوت كان هكذا فن يا اختي، فن فن. الله يجعل ربي يحفظهم ان شاء الله، وربي نردها لهم كما كنقولوا حنا اختي بحفن، نردها لهم في الفرح ان شاء الله يا ربي. voilà ونزيدو حبيبتي هذا حتى هو، بسم الله على بركة الله. كيحمق كيحمق اختي الصراحة، كلشي ما شاء الله كلشي كيحمق حبيبتي. شوفيها اختي، شوفي مزيانه مع هاد السريرات هكذا ملي كيكونوا صغار كيكونوا فنين، والله كيكونوا فنين. الله يخلف عليهم وشكرا لهم بزاف بزاف والله البنات. هذه هي اختي، انا نصوركم شوية ثقيلة البنات، بصح غنحاول نزل باش ما يجيكمش الفيديو ثقيل. ندوز لهذا حدايا حتى هو اختي، ها شباب يا اختي، شباب شباب، الله يخلف عليهم وشكرا لهم كامل خواتاتي. هذه كانت قالت صاحبتي، هذه زهيره جابت لي هذه كاشه كما نقولوا البنات في الغوج. وهذه حبيبتي بيجامات تيحمقوا حبيبتي. هذه تيشيرت تاع البنات اختي، هذا يمكن مع هذا oui، وهذا débardeur حتى هو مع الشورت ديالو يا اختي. شوفي كيحمق باردين اختي في الصيف هادو. البنات كاع فكروا جابوا لي البنات كما نقولوا حاجة كبيرة باش ما كاع ال bébé ملي كيكون صغير دغيا كيكبر، surtout دوك 3 mois الاولى في الساعة كيكبروا. والله déjà بداو الكساوي تاع ولدي بداو يكبروا عليه. ان شاء الله ما كنت نسيت والو. ça aussi البنات هذا اخر، ها هو البنات. voilà ها حبيبتي، هادو séparés البنات، هادو بوحدهم هادو بوحدهم. هذا كنا درنا ال sac خوينا في ال sac الاخر. voilà خواتاتي، شوفوا حبيباتي، هذا un pull، هذا كمان jogging الحبوبات ديالي. شوفوا خواتاتي كيحمق في ال gris على مزيناتو حتى هو. ها هي اختي، وهذا حتى هو تريكو حبيبتي، تاع عنده ال col كما كنقولوا حنايا اختي. voilà هذا حباتي، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم. ونزيد ندير معاهم حتى هذا. هادو كما كنقولوا خواتاتي هادو séparés كانوا بوحديتهم. هادو عاوتاني اختي كيحمقوا جوج تاع الالوان. شوفي هذا وشوفي هذا على مزيناتهم يا اختي. وهذا خلاص يا اختي ال couleur هذا كيحمق، كنموت عليه هذا ال couleur. وهذا الشورت مع ال débardeur، عنده ما يلبس اختي mois d'août، عنده شورت من ما يلبس حبيبتي، عنده ها يكون الحمانه اختي وداك الشيء تاع السخانه وداك الشيء كيجيو اختي يحمقوا. voilà غادي نرجعهم هنايا. المهم كانوا séparés البنات ماشي مجموعين هادو. المهم هادو خواتاتي نحط هنا ونوريكم بسم الله. voilà merci كاع البنات، merci beaucoup. voilà خواتاتي بسم الله نمسح معاكم هادو خواتاتي. هادو اختي كما كنقولوا حنايا الرياقات، صحاب حتى حنا نقولوا الرياقه. voilà حبوباتي كاين هنا يمكن زوج، واه ها ما اختي جوج هنايا متلاصقين. هذه لعبه كيلعب بها كما كنقول هنايا حبيبتي. voilà ها يا اختي، هذاك الشيء زوين اختي. ها شفتي حبيبتي كتاب يا حبيباتي. وهذه على مزيناتها شوفي اختي تحمق. هذه درك هادشي هادي وهذه اختي، هذا تا هو كان بوحديتو، هذا انا درتو معاه في ال sac. المهم ماشي مشكل نكمل. هادو تريكويات هادو اختي، هادو جابوهم ليا تيشيرت كما كنقولوا حنايا. voilà بيب سروال، هذاك التريكو راه مع التريكو السروال ليا. هادو تيشيرتات merci beaucoup الله يحفظكم. ونحلو هادي. voilà حبات دياولي حتى هادو نديرهم هنايا ونبداو هنا خواتاتي. voilà هذا اختي un jogging تاع اديداس. شوفي يا اختي كيحمق، شوفي تبارك الله ما شاء الله به بسروال كما نقولوا حنا jogging اختي. راني نزلكم في الفيديو باش ما نعطيش عليكم. المهم نفسي كاع اللي جابوهم لي الكادويات تاع البنات، الله يفرحكم. المهم هذا انا شفت هذا بسم الله. et voilà هذا اختي تقيشرات زوينين على مزيناتهم صغيرتين. وهذه c'est un basket العمر تاعي c'est Adidas البنات. شوف ملي كيكونوا صغيرين على مزيناتهم. je pense ملي يكون عنده 6 mois هكذاك ولا مانيش ولا هكذاك عام تقريبا، عام normalement عام. شوفي يا اختي هاي، شوفي اختي تحمق والله. merci beaucoup البنات، merci merci beaucoup merci beaucoup. et voilà حبات تاعي مع التقشرات نتاعها. اي هذا اختي جا ماشي cadeau، ça va déjà حنا البنات cadeau تاعها كاين les feutres داكشي نتاعها وداك واحد ال parfum. ça va déjà داك ال colis تاعها الهيات. وهذا اختي قال لك اختي ساره، حبيبتي ما نساوش ساره وسي محمد البارفان تاعهم. المهم هذوك الصغار دابا اختي les cadeaux تاعهم سبقوهم في بيتهم. voilà نشوف هذا يا اختي، ها ملي تكوني مزروبه راكي تعرفي اش كيجي retard. et voilà الحبيبة تاعي هذه فوق ساره. شوفي يا اختي صحتك وراحتك ساره يا حبيبتي. ها الله يسلمك. حتى انت ما نساوكش ساره، الصحة والراحة. merci beaucoup beaucoup beaucoup. et voilà وهذا حبيبتي راه كان جابت ليا مولات هذا ال sac، جابت ليا فين كيدوش ال bébé صافي البنات دياولي. وجابت ليا اختي هذا، شوفي حبيبتي هذا نتاع البرد اختي في الشتا نحتاجو. ها من ندي ديك الساعة شعكوكتي l'école نديها اختي في هذا. voilà حبيبتي تكون الشتا عندنا يا اختي. وهذا حبيبتي المهم نكمل اختي، جابت لي قلت لكم bagnole اللي يدوش فيه ال bébé الصغار. هذه هي حبيبتي، شوفي هي تسكراتين. وهذا تا هو يحتاجها كما نقولوا بعام فخ. هادو اختي صبيبتات كيحمقوا يا اختي. شوفي ودابا اختي نزيدو هذا. وكان محمد حل ليا la tétine الصغار البنات، عندي deux tétines في ال chambre. هذه اختي مشطاو الاخرى تاعها الصغيرة. وهذا يا حبيبتي عاوتاني. دوكا ندير اختي partie deux. استناي ما تمشيش فين.